Tinselitis. Ha ha! Ha! Ha ha ha! Nice to see you. السلام عليكم. وش راك دير هنايا؟ صالح توارك. وش راك؟ We just taking a picture, you know. You say we are. حاجة أخرى صالح، ها؟ صباح. الحمد لله مليحة. يعطيك الصحة اخويا، لاباس. خادمين بلادهم. خادمين نتمنوا احنا يعني خادمين لاولادهم وولاد بلادهم. نتمناو ان شاء الله الحكومة تاعنا تخدم للشعب تاعنا، وبما ان الجزائر فيها خيرات ولماذا؟ ولما لا؟ صح؟ راك تشوف. خليني نعرفك صالح، هذا صالح واحد من انشط les membres تاع الجاليه الجزائريه. والله نحاولوا خويا مصطفى، يعطيك الصحة. عنده la chaîne YouTube. رانا نحاولوا فقط، هذا اجتهاد، يعني بنادم كهوايه فقط، يعني ماشي يسمى، فبالتالي الانسان عنده الوقت يقدر يدير هوايه باه يفيد ويستفيد، ويحاول كيف. على كل حال ماشي احنا 100%، يعني احنا بشر نخطئ ونصيب، لكن الانسان التواصل، يعني التواصل مليح وحاجه اللي ما كان لله دام واتصل وما كان لغير الله قطع وانفصل. صح، قلت حاجه مليحه دوك صالح، تاع بنادم يفيد ويستفيد. نعم. تسمى انت هوايه. وفي نفس الوقت معاك déjà ماشي راك دير les vidéos، راك تسمى تمونطيهم، راك دير كلش. الوقت وزيد. وتزيد تفيد الناس معك. والله نقول لك يعني، والشعب تاعنا الجزائري يعني شعب يعني ما شاء الله، بدليل درنا فيديو لواحد المدرسه واسمها مدرسه النجاح العربيه بلندن، شاف السيد الفيديو وقال لي، شاف اللي ما عندهمش كتب، اتصل بيا وقال لي يا اخي انا نمد كتب لابناء الجاليه الجزائريه في لندن. يعني رحت حتى من البرج، رحت للشلف كي كنت في الجزائر وجبت الكتابات هذوك. ربي يجازي الناس اللي يحبوا يخدموا الخير، والخير اسمه خير. صح. وكما راك وكاين ماليه، toujours كاين ماليه. ان شاء الله ربي. كاين الناس اللي تحب تخدم الخير، كاين اللي ما يحبوش، كاين اللي يحبوا يخدموا الخير. يا اخي كاين الخير اللي يقدر له كذلك. لان الجري هذا، الطاقه هذه ربي يعطاها طاقه زايده، الانسان يستفاد في الطاقه هذه. كاين اللي ما عندوش ما يقدرش، كما يقولوا احنا بال lazy، كاين ناس كسلاء عندهم الخيرات وما يعرفوش كيف يستعملوا الخيرات هذه. احنا نتمناو الانسان يقدر يدير اشياء يفيد الجاليه والابناء الجاليه، كما هنا داروا الشجره تهدر، هاي لك الشجره تهدر. Season's greetings. يا خويا يعطيك الصحة خويا مصطفى. الله يصحيك، يعطيك الصحة خويا صالح. يعني ال site يقدر فيه ان شاء الله يلم كاع الجالية الجزائرية. ان شاء الله، ان شاء الله. ونتمناو بادرة يعني بادرة يعني يستفاد منها ابناء الجالية في بريطانيا، وتكون البداية لابناء الجالية في بريطانيا ان شاء الله. ان شاء الله، يرحم والديك. بالتوفيق اخويا مصطفى. ليك انت ثاني ان شاء الله. السلام عليكم، هذا اخونا صالح. Go from other side. I am sorry. كيف الناس خابطينها كاع، الناس كاع بالجينيس يا خو.